اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من ذهاب الدولة وتغيير نعمته وتحويل العافية وغلبة الشقاوة على السعادة. ونسألك الأمن والأمان والعفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا فارج كرب النون ويا سميع صوت هارون ويا جميع شمل يعقوب ويا كاشف زر أيوب اكشف عنا زرنا واسمع عنا دعانا واصرف عنا بلانا. يا غياث المستغيثين اغثنا بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم بحرمة هذه الكلامك القديم افتح علينا ابواب العنايات والكرامات ووفقنا للطاعات والعبادات وبارك لنا في الرزق والعمر والحسنات. اللهم احفظنا يا فياز من جميع البلايا والأمراض. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي بحق محمد أنت المحمود. إلهي بحق علي أنت الأعلى. إلهي بحق فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض. إلهي بحق الحسن أنت المحسن. إلهي بحق الحسين أنت قديم الإحسان. اللهم اجعل التوفيق رفيقنا صراط المستقيم طريقنا وصلنا إلى مقاصدنا. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولأقربائنا ولمن لهم حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. برسل كائنات صلوات اللهم صل إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فاغفر له ما صوابه إلا قبره بجودك وكرمك برحمتك يا الرحيم. برسل كائنات صلوات اللهم صل على محمد.